سي عمر خضيره، مرحبا بك على site espérance de Tunis.net. مرحبا بك ومرحبا ب les forumiens تاع espérance de Tunis.net. عمر، من بعد déception في ال Champions League contre الاهلي، اليوم نلقاو l'Espérance تربح partie صعيبة contre ال Club Africain، derby العاصمه. والله كما قلت انت، déception راهو مازالت. الحمد لله يا ربي، اليوم on s'est racheté de la plus belle des manières contre le Club Africain, un adversaire direct في ال championnat. نحب نقول اللي la victoire اليوم راهي صارت grâce à la force mentale نتاع les joueurs نتاعنا، اللي اليوم عداو match exemplaire avec de la volonté, de l'agressivité, une très bonne défense و de l'application. صحيح عمر، الماتش ما كانش سهل، كان فما برشا جرينتا من جواريات، surtout رينا انيس المحمودي، ومن بعد ال partie يعني كانوا متاثرين برشا، même président section قيس عطايا، جابر اليحيوي كانوا يبكيو. يعني عمر، فما كي صارت جمعه صعيبة شوية على الجوارات، شنو حكيت مع الجوارات؟ شنو كان؟ والله اسمعني، bien sûr باش تلقى جمعه صعيبه، c'est pas tous les jours اللي تخسر un titre à la portée، كيما un titre prestigieux كيما championnat d'Afrique des clubs champions، un titre اللي كان قدام عينينا، اللي تعرفوا انتم l'élimination كيف صارت dans les prolongations، وش صار زاد في وسط الماتش، و comment on a été éliminé. Bien sûr باش تعدي جمعه صعيبه. C'est surtout le volet mental اللي راعيناه، ركزنا على تطليع ال moral، ركزنا على l'importance نتاع الماتش باش من بعديك نكملوا une bonne préparation في ال trêve. Ça a été fait. Les joueurs، كيما قلت لك، il faut avoir de la personnalité في des cas كيما هكا. هنا الجوارات اللي عندهم شخصيه، اللي تحملوا مسؤولياتهم في الاوقات الحساسه، والحمد لله يا ربي عندنا une bonne équipe، وان شاء الله نكملوا. صحيح عمر، même انت راوك يعني ك entraîneur يعني مازلت يعني في التجربة الجديدة بتاعك، وصلت مع الترجي عملية باش تهز بطوله. صحيح ال Coupe d'Afrique مردود طيب، bon كنا نستناو اكثر. نعرفوك قريب برشا للجوارات عمر، شنو كانت هما شنو كانوا يحكيوا؟ يعني كانوا خايفين partie ال Club ولا اليوم؟ Bien sûr، ما فماش واحد ما يخافش من partie ال Club، خاطر partie ال Club c'est un derby qui est spécial، اللي تلعب على des détails، معناها يلزمك تكون حاضر، تحضرهم les détails اكثر من l'adversaire نتاعك. كيما قلت لك، les joueurs، bon صحيح فما شوية tension، c'est tout à fait normal، ال pression تطلع بشوية بشوية au cours de semaine، والولاد ils ont été في ال niveau نتاعهم اليوم وما قصروش. المشوار نتاع البطولة عمر، كيفاش باش تحضروا له ان شاء الله؟ والله مشوار البطوله، كما تعرف احنا تو مازلنا match retard contre جريندا ونكملوا ال phase aller. Les concurrents directs نتاعنا الكل ربحناهم، معناها عندنا 3 points على les concurrents directs الكل نتاعنا. كما تعرف ال système championnat تويكا ب les points هذوما اللي يتحسبوا في البلاي اوف، عندنا un ascendant psychologique و sur le plan points. Bon، ال phase retour تكون صعيبة زاد، ال phase retour كيما ال phase aller. ان شاء الله نحضروا لك في ال trêve هذه اللي جاية. عمر، قبيلة بعد في الماتش برشا des dirigeants من le Club Africain حكاو، قالوا الفايدة في من بعد في البلاي اوف، مش الفايدة توا تربح برشا. قالوا عملوا النادي الافريقي يربح ماتشات الكل ومن بعد جا في البلاي اوف خسر. وتويكا تعرف تبدل راهو ال système تاع les points، تو les 3 points اللي تاخوهم على ال Club Africain يعاودوا يتحسبوا لك في ال play-off. Bon، هذا شيء فيه هو نحبوا نذكروا هذا c'est un ascendant. ال play-off c'est une phase importante.